هل تعلم أن دعاء المظلوم قد يبدو صامتا في الأرض، لكنه في السماء يسمع كالرعد ويكتب كالقضاء؟ فاستمع إلى هذه القصة. كان هناك تاجر قاس لم يعرف للرحمة طريقا. في يوم بارد دخل حظيرة فلاح فقير، وأخذ بقرته الوحيدة بالقوة مقابل دين تافه لا يذكر، تاركا خلفه أطفالا جائعين ينتظرون قطرة حليب. ركع الفلاح المسكين أمامه وصوته يرتجف من القهر: يا سيدي لا تفعل، خذ أرضي، خذ كل ما أملك، لكن لا تأخذ بقرتي، أطفالي سيموتون.